بيتك ما نعرف وين، لحظة ما بين نومين، في حومة باب الخضرة ولا في الحجمين. بيتك وفنيت عليك وقعدت نتبع فيك يا بنية باب السويقة، خمسة وخميس عليك. عسلامة وصحة شيبتكم. كي نقولوا رمضان نقولوا السهريات والتشخشيخات والتمخميخات، وكي نقولوا تمخميخات نقولوا street food، و street food مبني على باب خضراء، وكي نقولوا باب خضراء نقولوا خونا بلال. تفرجوا معنا في الفيديو، ما تنسوناش في like و share و subscribe. كباب وواحد مرقات. دور العرب ما تلقاش كيف هاي. في رتل الكسكروت، ريت الكسكروت في رتل صح، وشوفوه قداش باش يحط خويا، صوروا وشوفوا صح، ثم بعد يحكموا الاولاد هما من هنا، بعد يعطيو كلمة خويا. احلى كسكروت في باب الخضراء لهنا، لهنا خويا la qualité الماس صاحبي، تعرفوا الماس؟ هذايا الخونه هو. اي واحد لا، واحد مرقاز واحد كباب صاحبي، واحد مرقاز واحد كباب، هكا ولا زوز سكالوب فرحنا بيهم هذوم خويا، service rapide صاحبي كيما تحب انت صاحبي. باهي مريقل spécial وحار صاحبي. خويا احلى وابن ساندويتش تاكله في باب الخضراء هذا مع خونا بلبل يا خويا، فرج البنه وكل عالمي يا خويا، كسكروت فيه رطل صراحة عالمي صح والله بنا برجولية تبارك الله يا ماما خويا، اجا منا ذوق البنه يا بابا، قلبك كبير يا بلبل ربي يفضلك. احلى بلبل واحلى كسكروت يا ولدي، يجي كل وما تندمش، ولا عالمي برجولية يعطيه الصحة بلبل. هذا كسكروت السهر. بلبل هذا كل يوم لهنا واحد بحذاه، ربي يبارك له، احلى كسكروت. قولي ولا اروع، اجا ذوق واحكم. عند التاج ما تحتاج. ايش محمد اعطيني هذا مرقاس. هاي تي بقلاوه تي سخون كويس تي سخون هاكي. حتى فوق الشبع فهمني باش نعاود اخويا، ما عادش يا خويا بنا هذا يا خويا بالرسمي بنا عالمي. اكتشاف بلبل برجولية. خويا سيدي وحيد برقاز انا فهمني. وحيد برقاز. المفروض زويزه. اي خويا اي. اللي بعده محمد. بلاد بعد نحن. غزر السندويتش قريب ينطق. تكلم وحده ساندويتش. تذوق تروح مشنوق. ثلاثة الخونة وثلاثة البلاد. يا باكر. حتى من بعد شو اسمه السوم زاد خيالي برجولية والله. اسواق خيالية 5000 كسكروت بلاش سرحان بحذيه وفما تيري تلقاو بليل هاكا بجنب نتاع الدراع direct تلقاو بلبل خويا يفرح بيكم 5000 يحط لكم الدنيا الكل. ما كلها مجربه وكليت وتعرف خويا بالله هاو اش قولك في بليل برجولية ولا تبارك الله سكالوب منين صاحبي برجولية. احلى تاي في باب الخضراء لهنا راهو بحذا بليل اقوى كسكروت باب الخضراء لهنا اقوى تاي. يوفا رمضان تلقاو في باب سويقه، تخرج منها فقط تلقاو حانوت بليل. مرقاز بقري راه مش تاع بالك تغلطش. مرقاز كيفاه بليل؟ بقري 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 صح بقري مش شنيا مش شنيا بقري فاح. ساندويتش magnifique magnifique wunderbar wunderbar number 1 بلال. number 1 بلال les hommes. Karim, parle un peu, wesh. Votre avis, Karim. Votre avis. Top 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 top. بلال راك ال top رجوليه. خويا جزيريه مغاربة فرنسيس كلهم خويا يحبوك خويا وياكلوا عندك. بلال international برجولينا خويا. international بلال برجولية. وجاوك بالذمه. بنينه الاخر. 100 100 برجولية. ساندويتش نتاع بلال في كلمة. خويا اقوى ساندويتش في باب الخضراء بالرسمي فهمني، ساندويتش عالمي يستحق خويا، ربي يبارك له خويا. quantité بصراحة جيت انا قبل واحد وكليت اما مش كيما هكا، ساندويتش عالمي وبنه. برجولية بلال يعطيك الصحة ويرحم والديك وربي يعطيك على قد قلبك. احلى بلبل يا خويا واحلى street food، حاجة خفيفة ونظيفه رفع. خويا احلى بلبل صاحبي، ان شاء الله رمضان مبروك قبل كل شيء، ورا ما شاء الله الناس الكل تخدم، اما بلال صاحبي يبقى ما شاء الله وربي يبارك له في صحته. ورانا باب الخير، ربي يبارك خويا بلبل، ربي يبارك. ماشية في تكساس الحكاية. السلام عليكم. قوة بلال واقوى بلبل واقوى street food خويا في الدنيا صاحبي، جينا بالذمه نحن ما شاء الله عليه، ما شاء الله تبارك الله عليه. خالكم فيه ساندويتش برجولية خفيف وبنين على الاخر صاحبي، ولا مزيان. نحن جايين بالذم بنا برشا بنا صاحبي والله. ان شاء الله ربي يبقى عليه الستر. OK يا جماعة، نكونوا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. وبالرسمي ساندويتش يستحق، وبرجوليه لازمنا سيبورتيو صاحبنا بلال، حتى السوم بالرسمي ما فماش كيفه، ويعطيه الصحة. ساندويتش بالرسمي يستحق. باب الخضراء خويا برشا جوي وبرشا جو. مرحبا بكم عند بلال.